انا ما تزدتش في درب السلطان، ولكن كنحسها ديما قريبه ليا، حيت هنا كبر الوالد الله يرحمه، وهنا خلى ذكريات عامرة بالخير. كل مرة كنجي لهنا كنحس براحة. الناس بحال دايما، القلب كبير والبسمه ما كتساليش. اجي نديروا شي صباح مبارك مع هاد الناس اللي ما لقاوش شكون يفهمهم. ديروا الخير وراكم تما. السلام عليكم خالتي، نعاونك شوية؟ الله يرضي عليك ولدي، راني عييت بهاد القفاف. ما كاين باس خالتي، بلادنا زوينة وفيها الناس اللي كيعاونوا بعضياتهم بحالها. بالصحة ولدي، باقي الخير في البلاد. هذه غير لعبه يا وليدات، ما خصناش نضاربوا مع بعضنا البعض الواحد. اسمح لينا خالي حميد، ما كناش باغيين نضاربو. كل صباح كنفيق على صوت الحومه، الاصوات، الضحك والريحه ديال الخبز السخون. ياسين مول الحانوت صاحبي ديما وجهه ضاحك، كندخل نشري من عنده، ولكن اكثر من البيع كنهضر معاه على الدنيا. هو من الناس اللي كيعطيك طاقة بلا ما يحس، ولكن حيت الناس عارفين باللي لقاو فيا الخير. في الحومه ديالي ملي كيتنادى سميتي كنحس بالفخر. كي دايرة خالتي عايشه؟ لاباس. بخير. خليني نعاونك على القفاف، راهم تقالين عليك. شوف ولدي محمد، وصل لي هاد القفاف للدار عافاك. ها يا بنتي، الحومه ديالنا عمرها ما كتخيل، الناس كيضحكوا حتى في الصعاب، بحال العائلة وحده. الله يرحمك يا الحاج محمد، كنتي بطل كبير في السباق ديال الدراجة الهوائية، ماشي بحال دابا الامور تغيرات. كان مقاول وما كيعرفش الخوف، وكان كيهلت الخونة في بوشنتوف. الحاج شوف يا بنتي، كان راجل ديال الخير وكيبغي الخير للناس. الصيد كان ديما كيعجبني، وكنت كنفرح ملي كنجيب الخير للدار. اولدي الحلم كيبدا بخطوة واحدة. الله يشهد، كان رجل طيب وكان حتى في الصيد معروف. جاو عنده بصة من كازا للداخله باش يصيد اكبر حوته. He was even famous for fishing. They came to him by plane from Casa to Dakhla to fish for the biggest fish. سمحوا لي، هاد الانجليزية ديالي فيها شوية ديال الدارجة. واو امي عيشه، بهرتيني بالطلاقه ديالك، ما شاء الله. هنا. Of course, my dear. My son used to teach me every night after dinner. Wow, Mummy Aisha, you amazed me with your fluency, mashallah. Without a doubt, Hamim is the one behind this beauty. يا بنتي، ولدي حميم هو اللي كيحفزني باش نطور اللغة ديالي، الله يخليه ليا. بقى هنا قلت غادي تكوني ساليتي مع الصحافة. امي عيشه ماشي امي، هي مرات عمي، ولكن في مقام الوالدة. صاني عليها الوالد الله يرحمه، حيت كانت عزيزه عليه بزاف. ويلا خالتي عيشه، هو داك الطاجين اللي وعدتيني به. كون هاني حميم، الحومه عندها اللي بلاصك على راسو. زعما غنحس بشي حاجة ناقصاني ملي غنخلي ناس الحومه. الحومه كتربينا كاملين، مول الحانوت، المراة الكبيرة، الوليدات، كل واحد فيهم كيعطيك معنى صغير للخير. البلاد ما كتحتاجش بزاف، غير ناس تحب بعضها وتعاون بعضها. الا بقى الخير في الحومه غتبقى البلاد عامرة بالامل، وربي يديم علينا هاد النعمة. اليوم.